ما بيستارت الحين ستارت. ايش هذا؟ يار عمر سوا هذا كراكه هنا. هذا عمر بعد اليوتيوب ابلود معلومه انت. يلا خلينا قرقرها. سمسم مهندس هذا هنا كراكه. هنا يلا خلي الآن راح نلتقي مع المهندس المسؤول عن الموقع ويكلمنا أكثر بلغة. هذا المهندس سليم مسؤول الموقع راح يتكلم عن الشغل. يلا تعال، هذا احنا داخل منطقة السكن.